سعداء جدا لأننا نشارك الشعب الروسي الصديق هذه المناسبة العظيمة مناسبة النصر على النازية يتزامن هذا الاحتفال باحتفالات سوريا بعيد الجلاء وعيد الشهداء وأحببنا أن نشارك بفقرات فنية أكاديمية كلها لوحات تؤكد على الصداقة والتعاون بين الشعبين نتمنى لروسيا دوام السيادة على أراضيها ودوام الصداقة بين شعبينا وبين جيشين هذه الحفلة هي رمز من رموز التعاون الروسي السوري غير العسكري فقط والثقافي والإنساني وهذا مهم جدا ونحن سعداء لمثل هذه الشراكة والتعاون واليوم كل الجماهير في سوريا يحتفلوا معنا من خلال وسائل الإعلام إن شاء الله هذا بنشوف عيد أكثر من عيد ميلاد واحد بيحتفل بالنسبة لها عائلتنا وأكثر شيء عائلات من بتحمل هاي الذكرى ونحن بنشكر كثير سوريا ودار أوبرا أعطوها هيك حفلة حلوة